أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سلام عليكم ورحمة الله وبركاته. آئے ہم قرآن مجید پارہ نمبر 3 سورة البقرہ آیت نمبر 286 کی مشق کرتے ہیں. لا یکلف اللہ نفسا الا وسعها لها ما کسبت وعلیها ما اکتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. لام زبر الف لا یا پیشو لا یو کاف زبر لام کلا یو کلام زلی فا پیش لام فل لا یکلف لام کھڑی زبر لا ہا پیشو لا یکلف اللہ لا یکلف اللہ نون زبر فا نفس دو زبر سن نفسن الف زی لام اللام زبر الف لا الا واو پیسین وس عین زبر آ وس آہا زبر الف ہا وس آہا لام زبر لہا زبر الف ہا لہا میم زبر الف ما کاف زبر کا سین زبر سا کسبا زبر تا بت کسبت واو زبر وا عین زبر آ وعلام زبر یا لئی وعلیہا زبر الف ہا وعلیہا میم زبر کا مک تا زبر تا مک تا سین زبر سا مک تسبا زبر تا بت مک تسبت را زبر با رب با زبر با رب نون زبر الف نا ربنا لام زبر الف لا تا پشتو لا تو حمزہ زبر الف لا تو خازر خی خازر دال خذ لا تو آخذ نون زبر الف نا لا تو آخذنا الف زین نون ان نون زبر نا ان سین زیر یاسی ان نسی نون زبر الف نا ان نسینا الف زبر وا او الف زبر خا اخ او اخطا زبر الف تا او اخطا نون زبر الف نا او اخطانا را زبر با رب با زبر با رب نون زبر الف نا ربنا واو زبر وا لام زبر الف لا ولا
تا زبر ها تحمیم زیر لام مل تحمل ولا تحمل عین زبر لام زبر یا علی علی نون زبر الفنا علینا الف زیر صاد اسرا دو زبر رن اسرن کاف زبر کا میم زبر الف ما کما ہا زبر ہا میم زبر لام مل حمل تا زبر تا حمل تا الٹا پیشو حمل تہو عین زبر لام زبر لام لل علام زبر لا علی اللہ ذال زیر یا ذی علی الذی نون زبر نا علی الذین میم زیر نون مین قاف زبر با قبل لام زیر لی قبل نون زبر الف نا قبلنا را زبر با ربا زبر با ربا نون زبر الف نا ربنا واو زبر وا لام زبر الف لا ولا تا پیش تو ہا زبر میم ہم تو ہم میم زیر لام مل تو حمل نون زبر الف نا تو حملنا میم زبر الف ما لام زبر الف لا مالا طا زبر الف طا قاف زبر قا طا تا زبر تا مالا طاقت لام زبر لا نون زبر الف نا لنا بازر بها کرزر ہی به واب زبر عین وعفا پیشفو وعفو الف عین زبر نون ان نون زبر الف نا عنا واب زبر غین وغفا زر فر وغفر لام زبر لا وغفر لا نون زبر الف نا وغفر لنا واب زبر را ور ہا زبر میم حم ورحم نون زبر الف نا ورحمنا الف زبر نون انتا زبر تا انتا میم زبر وا مولام گھڑ زبر لا مولا نون زبر الف نا مولانا فا زبر نون فن صاد پیش را سر فن سر نون زبر الف نا فن سرنا عین زبر لام زبر لام لل علل قاف زبر وا قو علل قوم میم زیر لام مل علل قوم کاف کھڑی زبر کا فازر فی کافر زر یاری کافری نون زبر نا کافرین لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين آئے ہم اس آیت کی تلاوت کرتے ہیں اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين
على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. इंशाअल्लाह आने वाली वीडियो में हम अगला सबक पेश करेंगे।